الآن نقدم إليكم محادثة عربية حول موضوع المحكمة العامة. ترى فيها أن الزعماء السياسيين يحضرون المحكمة ويدافعون عن نفسهم بالإجابة عن الأسئلة والاتهامات التي يتهمون بها. المحکمۃ العام اب شروع ہونے جا رہا ہے دیش کا سب سے بڑا مقدمہ آپ کی عدالت رجت شرما کے ساتھ آپ کی عدالت میں آج پیش کریں گے ایک ایسی شخصیت کو جن کے پریوار کا اتہاس ہے دیش کی آزادی کی لڑائی کے اس مقدمے میں ہمارے جج ہیں جناب اسامہ عرف چندرا بابو. من المعلوم لديكم أن سنقيم الأجوبة والأسئلة مع ضيفنا الخاص السيد محمود أسعد المدني. نقدم إليه أسئلة صعبة ونطلب منه أجوبة صريحة ونعرض عليكم كقاضي المحكمة القاضي محمد أسامة المعروف بچندرا بابو. قبل أن نتهم على السيد محمود أسعد المدني يناسب لنا أن نستأذن من القاضي المحكمة العامة اليوم، فنستأذن من القاضي. أنا أسمع بافتتاح إجراءات المحكمة. مسموح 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 مسموح. السيد محمود أسعد المدني في المحكمة العامة. هنا سؤال هام إلى السيد محمود مدني، وهو لمن يصوته المسلمون في الانتخابات. قد تركتم الكونغرس وأنتم تخالفون BJP، فما هو سبيل المسلمين في التصويت؟ رجت جي، هذا صحيح. هذا السؤال يخطر ببال جميع الناس. إنك أخي وصديقي، إذا قمت بعمل سيء ألا أذلك ولا ألوم، ولكن ليس المعنى المذمة والملامة أنك عدوي، كلا. من الممكن أن أقوم معك في نشاطاتك، ولكن بشرط إصلاح الأخطاء والمنكرات. وإن لم تصلح الأخطاء فمن الممكن أن أداويك وأعالجك. التهمة الثانية على السيد محمود مدني. مولانا صاحب، لي سؤال هام إليك، وهو أن الكونغرس يفرق فيما بين المواطنين، وأما نرندرا مودي فهو يهتف بالتقدم والتطور. فلماذا لا تساعدون ولا تصاحبون في السياسة؟ هذا سؤال من جميع الناس الهندوس والمسلمين. قد ثبت بقولك أن نريندرا مودي يسوس التفرقة والانتشار حتى الآن، فيجب عليه أن يمتنع عن مثل هذه السياسة القذرة ويقول ما يفعل ويفعل ما يقول. هنا تهمة صريحة على السيد محمود مدني أنه غدر بالكونغرس، مع أن الكونغرسيين يعدونك من المساعدين والمعاونين. إن هذا لهو الغدر العظيم. رجت جي، هذا صحيح. كنا من مساعدي الكونغرس ومساعدون أيضا الآن، ولكن نصاحب الحق والصدق. فمتى ثبت الكونغرس على الصداقة صحبنا معه، وإذا تخلف عن ذلك تفرقنا نحن أيضا، لأن مودتنا للصدق والصادقين والحق والمحقين دون حزب خاص وجماعة خاصة.
قد أوقعنا الاتهام، وطلبنا من السيد محمود مدني أجوبة بعد الأسئلة، وبعد الأسئلة نتوجه إلى قاضي المحكمة العامة اليوم، فنطلب من القاضي في القضاء التي جرت على السيد محمود مدني. المحكمة العامة تعلن أن السيد محمود مدني قد دافع عن نفسه دفاعا تاما، فتقضي المحكمة أن السيد محمود مدني بريء من جميع القضايا والاتهامات،